إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في قناة كيف تعمل. إذا الفيديو ديال اليوم سنتناول واحد الموضوع مهم جدا، اللي هو موضوع يتعلق بنسبة الفائدة بالنسبة فائدة القروض، يعني قروض السكن ولا قروض الاستهلاك. شحال من واحد تيسول تيقول لك كيفاش تيتحسبوا هاد النسب ديال الفائدة. كما تعرفوا، فإن الأبناك المغربية كلها تتعتمد على واحد المفهوم اللي هو ديال لي زانتيري، يعني الا عطاتك واحد القرض تتسلفك بلانتيري. اذا الان غادي نشوفوا كيفاش هاد الأبناك تتحسب هاد لوطو دانتيري. اذا اول شيء خصنا نعرفوا بان راه كاينين جوج ديال الانواع ديال لي زانتيري. كاين لانتيغي سامبل اي لانتيغي كومبوزي. دونك المفاهيم اللي هضرنا عليها دابا فهي تتختلط على الناس. الاغلبيه ديال الناس يسحب لهم الحساب ديال لانتيري تيجي باغ لو بيي ديال لانتيغي سامبل. يعني لانتيغي سامبل اللي هو تنشدو لو مونطون تنضربوه في اللوطو وصافي وتيعطينا لو مونطون ديال لانتيري. ولكن لا، الابناك المغربيه تتعتمد في هادشي ديالها على لانتيغي كومبوزي. دونك هاد لانتيغي كومبوزي، ولا بالاحرى ماشي لانتيغي كومبوزي، كاين ان طو ايفيكتيف جلوبال. هاد لو طو ايفيكتيف جلوبال فيه ان طو دانتيغي غيال اور تاكس، وفيه لا تيفيا اللي هي 10%، وفيه لاسيغونس، وفيه دي زوتر فري مثلا لي فري دوسيي اكسيتيرا الا كانوا زايدين. دونك حنا غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش هاد الانتيري تيتحسب. اول شيء كاينه واحد لا فورمول ديال الكالكول ديال هاد لانويتي اللي هي بحال بغينا نقولوا الطريطه. هاد لا فورمول كاينه الا بغينا نحسبوا لانتيري. الا كانت عندنا لانويتي مثلا اللي معتمده بزاف في المغرب هي لانويتي فيكس، فيها لو مونطون ديال لومبرانت فوا لانتيري على 1 ناقص 1 زائد لانتيري على بويسونس موان لا دوغي. دونك هادشي غادي نشوفوه اون ديتاي ان شاء الله، غادي نشوفوه دابا في الاكسل، وبقاو معنا. اذا اخواني، كما قلنا في الاول كاين جوج ديال الانواع ديال لي زانتيري. كاين لانتيغي سامبل وكاين لانتيغي كومبوزي. اذا بالنسبه للانتيغي سامبل فهو سهل. الا جينا لهنا مثلا وخدينا مثلا واحد لو مونطون اللي هو ديال 100,000 درهم باغ اكزومبل، وبغينا نعرفوا شحال لو مونطون ديال لانتيري. مثلا الا خدينا واحد لوطو ديال لانتيري ديال 0.07، دونك 0.07 ولا 7% مثلا، حيت هنا داير لو بورسونتاج. غادي نشدو هذه ونضربوها في 7%، وغادي يعطينا المونطون ديال لانتيري اللي هي 7,000 درهم. اذا بالنسبه للمونطون ديال لانتيري سامبل راه باين، تنشدو لو مونطون تنضربوه في لوطو دانتيري تيعطينا المونطون ديال لانتيري. بالنسبه للانتيري كومبوزي كما قلنا كاينه هاد لا فورمول هادي اللي فيها المونطون ديال لومبرانت فوا لانتيري فوا 1 موان 1 بلس لانتيري موان لا دوغي. دونك هنايا كما تلاحظوا درت هنايا واحد لي شون اللي هما المونطون ديال الكريدي، لوطو دانتيري والمونطون ديال لانتيري والامورتيسمون دو كابيتال والمونطون دو لانويتي. اذا الا بغينا نحسبوا مثلا هاد المونطون ديال الكريدي ونقسموه مثلا نديروه باغ اكزومبل، حنا نحسبوا بان لانتيري تيتابليكا انيوالمون. سينو الا بغينا نديروه بالشهور مثلا 5 ديال لي زاني راه هي 60 موا. دونك الا بغينا نديرو بالشهور خصنا نشدو هادشي ونديرو 60 خانه. انا غير باش نسهل درت لكم 5 ديال لي زاني مكتوبه هنايا، واعتبرنا بان المونطون تيتخلص انيوالمون. دونك بالنسبه للمونطون ديال الكريدي اول حاجه تنديرو لامورتيسمون دو كابيتال. غادي نشدو هاد 100,000 وغادي نقسموها على 5 سنين.
دونك هنا غادي تعطينا 20000 في كل عام. هانتوما غادي نشدوها، غادي نديرو لا كوبي وغادي نهبطو هنا ونديرو كولي. دونك المونطون ديال لانويتي في هاد لو كا غادي نشدو هو المونطون ديال لانتيغي بلس المونطون ديال الكابيتال. دونك غادي يعطينا في لانويتي الاولى 27000 ولانويتي الثانيه ما غنجيوش نحسبوا 100000 غنضربوها في 7%. غادي نديرو لو كابيتال، غادي نسميوه لو كابيتال ريستوندو، يعني شحال خلص العام الاول شحال حيدت عليا من الكابيتال هو اللي غيبقى ليا هنايا. المونطون اللي باقي ليا هو اللي غنعاود نضربو في لامورتيسمون ديال نضربو في لوطو دانتيري. دونك هنايا غادي نشدوه، هنايا غنشدو هاد 100000 وغادي نضربوها وغنقصوا منها هادي باش يعطينا لو مونطون ريستوندو. وهنا بطبيعه الحال هاد لوطو دانتيغي راه تيبقى انويالمون الميم طو. دونك هاد 80000 درهم عاوتاني غادي نشدو، غادي نضربوها فوا 7%. دونك غتعطينا 5600 درهم. نردو هادو ردوها مونيتير باش تبان لنا هنايا. دونك ها هي مونيتير، نسونطريو هادشي باش يبان لنا هذا. دونك هنا في هاد لو كا غادي نهبطوه هكا، نجرو هادشي هنا باش يعطينا لو مونطون ديالنا. دونك عاوتاني نفس الشيء، هاد 80000 غادي نهبطو ونبقاو غاديين بها حتى هي هكا. كل عام غادي تنقص لنا هاد 20000 اللي كاينه هنايا ديال الكابيتال. دونك هنا 20000 40000 20000 وغادي نجرو حتى هذه المونطون ديال الكابيتال باش غيبقى يعطينا كل عام ولا تريت ديالو هي 27000 25500 24200 22800 21400. دونك هاد الميثود دو كالكول هادي تتسمى ميثود دو كالكول ديال لانتيغي باغ امورتيسمون كونستون، يعني المونطون اللي تيتخلص من الكابيتال تيكون كونستون ولوطو دانتيري هو اللي تيتبدل اشاك فوا تلقاو المونطون ديال لانتيري كان كبير وتيبقى غادي وتينقص، ولكن المونطون ديال لانويتي لا لاحظتو غادي ديغريسيفمون غادي وتيهبط 27000 25500 اكسيتيرا. دونك هادي من جهه ثانيه الا بغينا نعرفوا كما قلنا نخدموا بلانويتي كونستانت. دونك بالنسبه للانويتي كونستانت غادي نجيو لهنا، غادي نمسحوا هادشي كامل وغادي نحيدو حتى هاد لامورتيسمون د كابيتال ونحيدو لو مونطون ديال لانتيري وغادي نحسبو. بالنسبه للانويتي الا بغيناها تكون كونستانت خصنا نخدمو بهاد لا فورمول، نشدو لو مونطون ديال لومبرانت فوا لانتيري ديفيزي على 1 موان 1 بلس لانتيري على بويسونس موان لا دوغي. دونك هنا في هاد لو كا غادي نشوفو لانتيري ديالنا قلنا هو 0.07 وهنايا 1 ناقص 1 زائد لوطو دانتيري، اذا بحال بغينا نقولوا 1 ناقص 1 زائد 0.7 هي شحال؟ هي 1 على بويسونس موان لا بيريود. غادي نديرو 1.07 هنا لوطو دانتيري وغادي نديرو له لا بويسونس ديالو. لا بيريود عندنا لا بيريود لا دوغي عندنا هي 5 سنين، دونك غادي نشدو هاد 1.07 وغادي نديرو لها لا بويسونس، نقلبو على لا فونكسيون بويسونس دونك ها هي هنا probabilité بويسونس. دونك بويسونس هنايا لو نومبر اللي عندنا هو 1.07 وهنا غادي نديرو على بويسونس موان كما لاحظتوا على بويسونس موان لا دوغي 1.07 على بويسونس موان 5 غتعطينا 0.71. دونك غادي نجيو غادي نديرو 1 حيت عندنا 1 ناقص 1 بلس لو طون على بويسونس موان لا بيريود، غنديرو 1 ناقص هاد 0.71 غادي يعطينا 0.29. دونك غادي نشدو بقى لنا غادي نشدو لو طون دانتيري وغادي نقسموه على 0.29 ها هو عندنا لو طون دانتيري
مقسومه على 1 ناقص 1 زائد لوطو دانتيري، كل حاجه حسبناها بوحدها غادي تعطينا 0.24. دونك هنايا المونطون ديال لانويتي فهو سهل، غادي نشدو هنايا 100,000 فوا 0.24 وغادي يعطينا هذا هو المونطون ديال لانويتي. الا هبطنا عليه كله هكا نديروا له واحد الكوبي ونهبطوا عليه هكا حتى لهنا كولي، نديروا كولا سبيسيال فالور اوكي. دونك هذا هو المونطون ديال لانويتي. الا حسبنا خصنا نلقاو عندنا 100,000. دونك ها هي خرجت لنا، غنلقاو لو مونطون 100,000 بلس لوطو دانتيري هي 120,945.35. دونك هذا هو المونطون ديال الكابيتال بلس لانتيري. دابا بقى لنا نخرجوا شحال باقي لنا في كل عام، مثلا شحال تيدوز دابا ملي تيدوز العام، شحال تيبقى ليا في كل عام لو كابيتال ريستوندو. دونك في هذا لو كا غادي نشدو هاد 100,000 غادي نضربوها في 7% فوا 7% غتعطينا 7,000. دونك بقى ليا لامورتيسمون دو كابيتال. اش غادي نديرو؟ غادي نشدو هاد المونطون ديال لانويتي اللي قلنا كونستانت وغادي نقصو منه هاد 7,000 ديال المونطون ديال لانتيغي وغادي يعطينا 17,389.07. دونك العام الاول غادي يحيدوا ليا لا بنك 7,000 درهم ديال لانتيري و17,000 درهم 388.07 ديال الكابيتال وانسي دو سويت. اذا هنايا الا بغينا نعرفوا غادي نديروا هاد 100,000 موان 17,329 وحنا غادي نجيو هنايا غادي نحطوا هاد لي 7% عاوتاني نديروا كوبي كولي وهذه حتى هي غنهبطوا عليها هكا وغادي نجيو لهنا غادي نديروا هذه حتى هي غنجروا. دونك ديجا حنا قادين المسائل ديالنا وغنجيو لهنا غادي نديروا نهبطوا على هذه حتى هي. دونك ها هما. دونك كما تلاحظوا معنا احنا صوبنا لو طابلو دامورتيسمون ديالنا بطريقه سهله. المونطون ديال لانويتي كونستانت تيتحسب بواحد لا فورمول اللي هي المونطون ديال لومبرانت فوا لانتيغي على 1 موان 1 بلس لو طو دانتيغي على بويسونس موان لا دوري. يعني ها هو المونطون ديال لامورتيسمون كابيتال تنحسبوه من بعد ما تنحيدوا المونطون ديال لانويتي تنحيدوا منه المونطون ديال لانتيغي انويل اللي هو لو طو فوا لو مونطون ديال الكريدي. وحنا غاديين بحال هكا. يعني الا بغيت نشوف مثلا شي الناس اللي تبغي تخلص باغ انتيسيباسيون، الناس اللي تبغي تخلص باغ انتيسيباسيون فهذا هو الحل ديالهم. تصاوب ان طابلو دامورتيسمون بحال هكا وتشوف مثلا اشاك فوا ولا كل مثلا واحد لا بيريود ولا واحد لا دات شحال باقي ليا المونطون ديال الكابيتال اللي خصني نخلص. دونك هو هذا مثلا في التخوازيام اني الاول ديال لا تخوازيام اني غتبقى ليا 64,000.63. دونك هذا هو لا ميثود الصحيحه ديال الكالكول ديال لو طو دانتيري اللي تيتابليكا من طرف لي بنك. ما تبقى راه غير تخربيق اللي تيقول لكم شي حاجه ولا اللي تيكذب عليكم في الانترنت، راه ما كاينش شي حاجه من غير هذه. دونك لو طو دانتيري كما قلنا راه ما تيتحسبش على لو طو. يعني الا مشيتي لون بنك ولا شي سوسيتي دو فينانسمون وقالوا لك لو طو دانتيري راه هو 7%، راه ماشي غير لو طو دانتيري العادي، راه قلنا لو طو يقول ليه عطيني لو طو افيكتيف جلوبال، يعني لو كو جلوبال ديال الكريدي بشحال غيتقام عليا. مثلا في كل انويتي تيقول لك 7%، اعرف بان هاد 7% غادي نزيدوا عليها 10% ديال لا تي في 1.1 عاد نقدروا نزيدوا عليها لاسيغونس. هذا راه تقدر توصل ليا حتى ل 8 ولا 9%. دونك هذا هو كان الخلاصه ديال الفيديو ديال اليوم وتنتمنى يعجبكم وشكرا جزيلا.